السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم غادي نبداو معكم واحد الطرزه ديال الرباطي في الراندا. هنايا راه عندنا الحرير مبروم على ثلاثة الشعرات. عندي البرة النمرة 6. نبداو على بركة الله، وخدمها عادية بالحصيره، وانا نزوقها بهاد اللويون الشويبي. هيا من هنايا من هاد العوينة كتحسبي 1 2 3 4، نطلعوا من هاد الرابعة. غنبداو ثاني نحسبوا من هنا 1 2 3 4 بحال هكا. شو نهبطوا ديما كتمي غادا بها مايلة هاد الطريزه، شتو بحال هكا. ماشي شي حاجة صعيبة، راه دغيا تخدم. هاد القفيطين ديال واحد البنية صغيرة، وبغينا شوية نحلقوا ليه عليه. شتو بحال هكا كيتم غادا مايلة الخدمة. شتو على شكل مثلث كتم غادا. الثوب جوهره، ملاقي كله بجوهره، عفوا بالراندا، غرزه غرزه بحال هكا. شفتوا عندنا هنايا هاد الخويطات اللي مايلين، عندنا 9 الخويطات. شفتوا كيجيو 9 من هاد الجهة و9 من هاد الجهة، 11 كنخليو الوسط بحال هكا حتى الغرزه الاخر اللي منها للثوب بحال هكا. شفتوا نرجعوا ثاني نهزوا هاد الجهة الاخرى، طلعوا من لهنا بحال هكا. بحال هكا. هادي المرمى صغيرة شوية كتجيني صعيبة في الخدمة، ولكن ما عندي ما ندير، كنديباني بها. شو بحال هكا كتم غادا على شكل مثلث. كنتمنى ما نكونش كنزرب باش تفهموا، يكون الشرح ديالي واضح. هاد اللوين الغوص بارد درت ليه هاد الشويبي. هاد الالوان اللي كيشيطوا ليا من الخدمة، قلت علاش لا ما نلاقيش بهم هاد التويب، ندخلهم هنايا ما نضيعهمش بحال هكا. بقى مازال مع هاد الجنيبات اللي من هنا غندوز ليه الضرس ديال واحد. شفتوهم ساهله تبارك الله، دغيا طلع، ماشي شي حاجة صعيبة. بحال هكا تمي غادا. حتى الغرزه الاخرى اللي من هاد الثوب ها هي. شفتوا كتمي غادا نفس الخدمة نفس الرشيمه. هي من لهنايا شتيها من الراس ديال هذه الوسط ديالها 1 2 3 الرابع. هاد الرابعة هي اللي غادا نطلع منها. شفتوها ها هي، هي طلعت من هاد الرابعة. كتزيدي ثاني تحسبي من هذه اللي طلعتي منها واحد، جوج، ثلاثة، تهبطي من هنا من هاد الرابعة باش تاخذي الحساب ديالك. اي هنايا طلعي من لهنا، من هنا بحال اللي كتنقصي كتمي غادا بها مايلة، شتيها باش تطلع لك على شكل مثلث. شتو ساهله تبارك الله، راه دغيا طلع. انا كنحاول ما نزربش. شتو بحال هكا. تما غادا بشوي بشوي تركزي، غادا تفهمي كيفاش الطلعة ديالها الهبطه بحال هكا. ومن لهنايا كيتمو غاديين بحال ثلاثة السطوره هنايا، شتي من لهنا لهنا، ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، والرابعة هي اللي في هاد الغرزه. كيتبقى غادي لك هنايا داك باينة الخدمة، ما ديريهمش لاصقين على بعضياتهم تجيك مزيره. شفتوها؟ غير حصيره عادية درت فيها واحد 11 غريزة. شفتوا بحال هكا تمي غادا بها بحال شي ضربه الا عمرتيها وبانت لك خاوية ترجعي فيها، تعاود ترجعي فيها وتتغبري ديك الخاويه. شفتوا؟ ها هي هاد الغريزة، حنا خرجنا الاخرانية اللي منها للثوب بحال هكا. نرجع من لهنا، ها هي شفتوها هاد العمارة، ها غريزة، ها وحده. ها ثلاثة، ثلاثة الخويطات بحال هكا. ها الرابعة، الغريزة الرابعة ديال التعمار بحال هكا. تحسبي باش حيت هي كتاخذ الحساب في العبار في الاول، صافي تحسبي وتاخذي العبار كتولي تجي ساهله، كتولي دغيا عينك ميزانك كيولي يبان لك العبار قدامك، كيبقاش تطلع لك عوجه ولا. شفتيها بحال هكا. هاد اللويه نشيط ليا قلت نعمر بها هاد القفيطين، نفرحوا واحد الصغيوره شاط ليا من واحد القفطان، وقلت علاش لا ما نديروش. شفتوا هيا من لهنا لهنا، شتيها ها واحد، ها جوج، ثلاثة، أربعة،